أنا البروفيسور الشاب، هنا نكتشف أن وراء كل اكتشاف اكتشافا أكبر. رمضان مبارك، شهر الرحمة والبدايات الجديدة. ابدأ الشهر بنية صادقة، فالنية قد تغير طريق الإنسان بالكامل. القرب من الله لا يحتاج للكثير، يحتاج فقط قلب حاضر. أعمال الخير الصغيرة قد تصنع أثرا كبيرا في حياة الآخرين. وإن لم تكن معتادا على هذه الطاعات فجربها الآن، فربما تكون بداية طريق يقربك من الله وتجعلك نورا للآخرين. رمضان فرصة للتغيير ومنح القلب ببداية جديدة. كل خطوة نحو الخير تفتح أبوابا لرحلة أجمل مع الله.